مرحبا، معكم الشامي. And he's officially amazing. اليوم اسم الشامي دخل العالمية. جملتك بتحكي كتير. اليوم الشامي دخل العالمية، ما بعرف شو في شي بيوصف هذا الشيء اللي انت عم بتقوله، لانه هو لطالما كان حلمي اقدر امثل حالي ومثل كتير ناس بحبهم. فاقد الشيء يعطيه. الشيء اللي يمكن فكرت انه فقدته كل حياتي انا وصغير، حسيت اني افتقدت الحب، كتير اشياء فقدتها انا وصغير. قررت انه اي حدا بدي اقابله حتى لو ما بعرفه اقول له حب وحنان. بحب الموسيقى من انا وصغير. كانت اللحظة الفارقة هو موت اخي عمر الله يرحمه، لحد ما قررت اني اكتب ولحن اول غنية واتعلم اصنع الموسيقى بالبيت، وبلشت وبعدنا هالقد الموضوع. كيف بدفع حالي لحتى استمر؟ لما بعرف انه انا عم بعمل شيء كتير منيح، مش بس لإلي، لكتير ناس، ولما اشوف وين كنت وين صرت خلال هذا الوقت والاجتهاد اللي عملته وين نقلني، فبعرف انه انا على الطريق الصح. وهذا الشيء بيعطيني خوف من اني اوقف، لانه انا لا بدي اكون دائما منيح انا والناس اللي بحبهم.